مساء الخير واتمنى تكون بالف صحه وخير. من بدايه السنه دي وانا عمال انزل لكم شويه حاجات حلوه كده. اول فيديو نزلته كان عن شاشه كويسه جدا، بعديها نزلت على ماوس للكومباتيتيف جيمرز او للناس اللي بتلعب لو سنس. بعدها على طول رحت منزل فيديو لتجميع بيلد كامله وكانت بسعر 15900 جنيه. النهارده بقى احنا معانا حاجه حلوه قوي، حاجه انت هتتبسط لما تيجي تتفرج عليها. معانا ريفيو لابتوب من شركة ايسوس طف اف اكس 517 زي سي. لابتوب ببروسيسور جيل 12 وكارت ار تي اكس وفيه ماكس سويتش بسعر 26000 جنيه، وضمان الوكيل ضمان سنتين. خلينا نعمل ريفيو لللابتوب ونشوف كل حاجة فيه ونفصصه حتة حتة. انا احمد عارف ودي سيجما كمبيوتر. خلينا نبدأ الانبوكسنج، يلا بينا. خلينا الاول نبدا نبص على السبيكس بتاعت اللابتوب ده بيجي ببروسيسور كور اي 5 جيل 12450 اتش. البروسيسور ده 8 كور و12 ثريد، 4 كور من ال8 دول برفورمانس كور و4 كور الافيشنت كور بتاع البروسيسور. الماكس تربو فريكونسي بتاع البروسيسور ده 4 جيجا هرتز، وطبعا 12 ميجا كاش. كمان اللابتوب ده بيجي برامات 8 جيجا دي دي ار 5 4800 ميجا هرتز، وتقدر تزود اللابتوب ده لحد 32 جيجا رام. الاستورج بتاعت اللابتوب دي هي اس اس دي M.2 NVMe Gen 3 512 جيجا بايت. في مكان تاني للام دوت 2 لو انت حابب تزود، وممكن تعلي لحد الجين 4. اما بقى كارت الشاشه بتاع اللابتوب فهو انفيديا RTX 3050 اللي بيجي ب 4 جيجا GDDR6. خلينا بقى نفتح اللابتوب الكرتونه بتاعته مع بعض ونقول بسم الله. اول حاجه هنلاقيها في الكرتونه هي اللابتوب نفسه. خلينا نركنه على جنب دلوقتي ونشوف باقي المرفقات. طبعا الكتيب واليوزر جايد وكل الكلام الجميل ده والضمان بتاعك وكل الحاجات اللي مفيش اي حد في الكوكب كله بيقراها، خليها برضو على جنب. خلينا نفتح بقى اول درج من الكرتونه، وفيها الكابل بتاع الباور بتاع الادابتور بتاع اللابتوب. كابل ثلاثي تمام جدا، مفيهوش اي مشكله، مجرد كابل. خلينا ندخل بقى على الجزء الثاني ونفتح الدرج الثاني من الكرتونه بتاعه اللابتوب. هنلاقي الادابتور بتاع اللابتوب نفسه. الادابتور ده بيجي 180 واط. 180 واط ده شيء كفايه جدا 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 لللابتوب بتاعنا، علشان هو RTX 3050 واي 5 12450 اتش. شاحن شكله نسبيا خفيف، ما فيهوش اي مشكله، تقدر تاخده معاك بدون اي عائق. تمام. دلوقتي بقى احنا طلعنا اللابتوب، وخلينا نشوف اللابتوب مع بعض ونتفرج على ماتيريال التصنيع والبورتس بتاعته والمميزات بتاعت اللابتوب ده وكمان عيوبه. اللابتوب بيجي بديزاين اللي هو تحسه بيزنس او مكتبي مش جيمنج، والديزاين ده بالنسبه لي انا مرضي اكتر من اللابات الغشيمه اللي هي بتبقى لابتوب جيمنج جدا. انا بالنسبه لي الديزاين ده بيكون كويس، ما عنديش اي مشكله فيه. خلينا نفتح اللابتوب ونقول بسم الله. اول حاجه هتاخد بالك منها في اللابتوب، ودي ميزه كويسه جدا في اللابتوب، ان هو بيتفتح من ايد واحده بس، ودي حاجه كويسه جدا في اللابات، انك تفتح اللابتوب بتاعك بايد واحده من نص الشاشه ويتفتح معاك من غير ما يقع ولا يحصل له اي مشاكل. اما بقى عن وزن اللابتوب، فاللابتوب ده بيجي بوزن 2 كيلو جرام، وده شيء كويس لللابتوب. خلينا بقى ندخل على طول على البورتس اللي موجوده في اللابتوب ونشوف البورتس الموجوده كلها وهل في بورت ناقص ولا لا. طبعا اول بورت بنشوفه قدامنا من الجنب هو الجاك اوديو، بيجي ب 3.5 ملم، وكمان واحد HDMI 2.1، وبيجي باتنين يو اس بي 3.2 جن 1 تايب اي. كابل اليو اس بي العادي، سواء انت عايز تشحن، عايز تنقل داتا، عايز توصل ماوس، عايز توصل كيبورد. اتنين مش كفايه، بس في لابتوب هو ده اللي موجود. خلينا بقى نبص على البورتس اللي موجوده في اللابتوب اللي هي التايب سي. في عندي اتنين، واحد ثاندر بولت 4 وواحد تايب سي. تايب سي اللي موجود ده هو يو اس بي 3.2 جن 2 تايب سي. ده بيسبورت الديسبلاي بورت، وبيسبورت كمان الباور ديليفري. يعني لو انت عندك باور بانك بيدعم الباور ديليفري، تعرف تشحن منه اللابتوب بتاعك مفيش اي مشكله. وكمان بيسبورت الجي سينك، يعني لو انت هتوصل اللابتوب ده على شاشه فيها جي سينك من مخرج التايب سي 3.2 ده، يشتغل تمام جدا مفيش اي مشكله. اما بقى عن اليو اس بي سي التاني، فهو يو اس بي سي بس ثاندر بولت 4، فبيبقى فيه ميزات كتير جدا مش موجوده في الثاندر بولت 3 ولا الثاندر بولت 2، وبرده كده كده بيسبورت الديسبلاي بورت. اما بقى عن بورت الايثرنت بتاع اللابتوب ده، فهو بيجي ببورت RJ45 العادي جدا اللي احنا كلنا بنوصل منه الكابل بتاعنا بتاع الايثرنت. اما بقى عن بطاريه اللابتوب، فبطاريه اللابتوب بتيجي ب 76 واط بير اور و4 سل.
بطاريه متواضعه ما فيهاش اي افتكاسات. خلينا بقى ندخل في الشاشه بتاعت اللابتوب. شاشه اللابتوب اي بي اس ليفل 144 هرتز فول اتش دي. الاس ار جي بي بقى بتاع الشاشه دي 62.5%، حاجه متواضعه جدا. هو كده كده اللابتوب ده مش معمول للديزاينرز، بس برضو الوانه معقوله الى حد ما. اما بقى الادوبي ار جي بي بتاع الشاشه فهو 47.34%، برضو حاجه متواضعه. هو اللابتوب ده مش معمول لفئه الكونتنت كرييتورز اللي بيهتموا بالالوان قوي، هو معمول للجيمر الستريمر او اللي عايز يلعب ويتنقل علشان هو بيشتغل باللابتوب بتاعه. كمان شاشه اللابتوب فيها ادابتيف سينك، بحيث ان لو في انبوت لاج عالي هو يحاول يقلله شويه. واهم حاجه بقى في الشاشه دي ان هي بتدعم الماكس سويتش. الماكس سويتش دي تقنيه ممتازه جدا موجوده في اللابات الجيمنج، مش كل اللابات الجيمنج، انا هحكي لك عنها في الفيديو ده علشان تبقى عارف وانت رايح تشتري اللابتوب ده هل الماكس سويتش اللي فيه هينفعك ولا لا، وهل هتدفع فلوسك على الفاضي ولا انت بالنسبه لك الدنيا تمام. اما بقى عن الكاميرا اللي بيقدمها اللابتوب ده فهي كاميرا 720 بي، كاميرا اتش دي 30 فريم. بس المايك بتاع اللابتوب في نويز كانسليشن من السوفت وير، وانا شايف ان المايك بتاع اللابتوب هيكون مايك كويس جدا، وانا دلوقتي بتكلم بصوت المايك بتاع اللابتوب مش بصوت المايك بتاعي. سماعات اللابتوب دولبي اتموس برضو، واحنا كده كده هنجربها ونختبرها مع بعض، بس خلينا الاول نشوف اللابتوب اوفر اول ونبدا نختبر اللابتوب حته حته. اما بقى عن الواي فاي فالواي فاي بتاع اللابتوب ده 6 كرافتد، وكمان البلوتوث بتاعه 5.2. كده احنا خلصنا تقريبا كل حاجه في اللابتوب، فاضل لنا بس نشوف الكيبورد والفيدباك بتاع الكيبورد. كيبورد اللابتوب هي باكلت شيكلت كيبورد، انا بحب الفيدباك بتاع كيبوردات اللابتوب وبحب اشوف بايدي كده هل الكيبورد دي فعلا الفيدباك بتاعها حلو ولا اي كلام. انا شايف ان الفيدباك بتاع الكيبورد بتاعت اللابتوب بالنسبه لي مرضي جدا. الحاجه الوحيده اللي مضايقاني هو الشكل بتاع الدبليو والاي والاس والدي، هم كانوا ممكن يعملوهم على فكره دول ار جي بي ويخلوا باقي الكيبورد باكلت ابيض، باكلايت ابيض، والدنيا هتبقى تمام جدا، بس مش مشكله. اما بقى عن تبريد اللابتوب ده فتبريد اللابتوب هيكون كويس جدا، لان اللابتوب معظم الظهر بتاعه مش، وكمان في قواعد بترفع اللابتوب عن السطح اللي انت حاطط اللابتوب عليه علشان لو في اير فلو يمشي بانتظام والدنيا تبقى تمام جدا، واللابتوب ما يبقاش مقفول من ظهره. طبعا بيجي بمروحتين، واحده للبروسيسور وواحده للجرافيكس كارد، وبيجي كمان ب6 هيت بايب. طبعا اللابتوب تقدر تزود فيه M.2 NVMe كمان، وتزود راماتك لحد 32 جيجا رام DDR5 4800 ميجا هرتز. انا بالنسبه لي شكل اللابتوب والديزاين بتاعه هايل جدا، لان انا من الناس اللي ما بتحبش البهرجه او اللي هو الاوفر كيل، انت تبقى معاك لابتوب بينور من كل حته و50 كيلو. هو لابتوب جيمنج في الاول وفي الاخر، بس الستايل بتاعه والديزاين بتاعه مودرن جدا. الموضوع تمام، ما فيهوش اي احداث بالنسبه لي، انا مرضي جدا بالشكل بتاع اللابتوب ده، فالدنيا بالنسبه لي كده في اللابتوب تمام. خلينا بقى نجرب اللابتوب في كل حاجه. خلينا ندخل نجرب الصوت بتاع اللابتوب، هل دولبي اتموس تمام، خلينا نشوف الشاشه بتاعت اللابتوب مع بعض، خلينا نشوف الالعاب اللي احنا هنلعبها على اللابتوب هل هتبقى محققه معانا فريمات مرضيه، لان انا بتاع بي سي مش بتاع لابتوب. وهشرح لك بالمره ايه هو الماكس سويتش. دلوقتي احنا هنجرب اللابتوب، بس قبل ما نجرب اللابتوب ونلبس لبس التجربه خلينا اشرح لك حاجه بسيطه كده. دلوقتي انت لو بي سي جيمر او بتستخدم الكمبيوتر بتاعك از جيمنج ماشين، انت مش هتلاحظ ان في انبوت لاج او في ديلي بيحصل ما بين الاوردر اللي انت بتعمله والمعالجه اللي بتحصل لكارت الشاشه بعد كده يعرضها لك على الشاشه، لان انت بالفعل موصل الاتش دي ام اي على كارت الشاشه، واول لما بتدي الاوردر العمليه بتبدا تتعالج من الكارت وبتطلع على طول للشاشه، ما بتعديش على البروسيسور لان هي مش محتاجه امر البروسيسور علشان تعدي، عكس اللابتوب. اللابتوب انت لو عملت اي اوردر له علاقه بالجرافيكس كارد لازم كده كده يعدي على السي بي يو، والسي بي يو برضه يعالجه بعد كده يقوم ظاهر لك على الشاشه. دي مشكله من 2018 تقريبا او 2019 ايسوس كانت منزله حاجه اسمها ماكس سويتش، دي كانت في اللابات الفلاجشيب بتاعتها من روج، ما كانتش موجوده في اللابات الطف. الماكس سويتش ده حل جامد جدا لاي لابتوب، وفعلا اي لابتوب انت هتشتريه فيه الماكس سويتش انت دافع كل جنيه مستفاد بيه. انت دلوقتي شغال على الجي بي يو ومالكش علاقه بالسي بي يو. اول لما بتدي الاوردر بيترندر على الجي بي يو، بعد كده بيتعرض لك على طول على الشاشه، ما بيعديش على السي بي يو الاول، علشان لو عدى على السي بي يو الاول هتلاقي فيه انبوت لاج، هتلاقي فيه ديلي، هتلاقي ان استهلاك
عالي، يعني انت بتستهلك السي بي يو والجي بي يو في اوردر انت بتستخدم فيه الجي بي يو بس. فونس اللي انت فتحت الماكس سويتش، الجي بي يو بس هو اللي بيكون شغال على الاوردر اللي انت بتعمله ده، وبيوفر لك استهلاك بطاريه، بيوفر لك استهلاك كهرباء، وبيوفر لك كمان استهلاك في البروسيسور، واداء الجهاز بتاعك بيرفع لحد حوالي من 10 ل 15%. فاي لابتوب جيمنج انت هتشتريه علشان تلعب، كده كده الالعاب بتاخد من الجي بي يو اكتر من السي بي يو. الالعاب ما بتاخدش من السي بي يو غير ان هي معالجه الفيزيائيات اللي هي بتعملها، انما اي رسوميات في اللعبه بتتاخد من الجي بي يو بتاع اللابتوب. فونس اللي انت عندك لابتوب فيه ماكس سويتش، تفتح الماكس سويتش انت كده مستفاد 100% من الاداء بتاع اللابتوب بتاعك. يلا بقى من غير كلام كتير خلينا نعمل التجربه بتاعتنا ونشوف اللابتوب ده بيقول ايه. عايز اقول لك كمان بقى اللي احنا هنستخدم في تجربه الالعاب بتاعتنا المره دي الماوس الايسوس روج بوت جي 2، ماوس 16000 دي بي اي و1000 هرتز، وايرلس وبلوتوث. ماوس الانبوت لاج بتاعه يكاد يكون معدوم، سويتشاته نفسها بتتغير، الماوس كاستمايز يشتغل للليفت هاندد والرايت هاندد لان في زرارين هنا وزرارين هنا، وتقدر تغير اي حاجه في الماوس حتى الزرار اللي في الجنب مفيش اي مشكله. طبعا فول ار جي بي، ادريسبل ار جي بي، تقدر تغيره من السوفت وير بتاع ايسوس. خلينا بقى ما نتكلمش كتير وندخل على التجربه. دلوقتي احنا جاهزين نجرب اول تجربه معانا، وهي تجربه اداء الصوت بتاع اللابتوب، وهل صوت اللابتوب فعلا مقبول وكويس ولا اي كلام. انا ما كنتش اتوقع ان صوت اللابتوب يبقى بالجمال ده كله. اسمع اسمع. ها قبل ان تفنى فلتعرف من تواجه، موحد كأخنة لامع كمرأة بطاقة تفتت كيانك، حتى البروتون على ظهر ناقة ناطقة تمشي بخطى واثقة، تدفع قلوب منافقة لتجد أم صادقة، أقف على الميكروفون بخطوات ثابتة. فاهم؟ هي دي المفروض ريفيو، والمفروض ما اعملش حاجه زي كده، بس انا اتحمست شويه، انا اسف. خلاص جربنا الصوت ولقينا ان الدنيا تمام. خلينا بقى ندخل على الاختبار المهم، وهو اختبار الالعاب. وانا النهارده هختبر العاب اوفلاين، العاب تريبل اي زي اساسنز كريد اوديسي مثلا. دي اول واحده انا هبدا بيها الاختبار بتاعنا. يلا نعمل لها بنش مارك ونشوف الدنيا بتقول ايه. 75 فريم، 62 فريم، 81 فريم، 101 فريم. على فكرة اللعبة على الاعدادات الهاي وفول اتش دي. هو دلوقتي بيعمل بنش مارك للعبة وبنشوف الدنيا ماشية فين. وهو طبعا البنش مارك بيبقى مكتوب هنا كده الاف بي اس، واول لما يخلص البنش مارك هيظهر لنا اللي هو المينيمم اف بي اس كان قد ايه، وهو الديفولت بتاع الاف بي اس في اللعبة على الاعدادات الهاي قد ايه. هو كده 64 70 60 70 70 80 80 90 66. الدنيا تمام جدا. انا مش متوقع ان دي فريمات لابتوب، يعني هو دايما بيبقى معروف ان اللابتوب حتى لو الكارت اسمه ار تي اكس 3050 فمش هو نفس الار تي اكس 3050 اللي في البي سي. دي معماريه، دي معماريه تانية خالص. اوكي التوتال الفريمات جاب 4068 فريم، 66 اف بي اس متوسط. تمام جدا. عندك هنا هو الجرافيك كواليتي على هاي. الدنيا تمام اعتقد في اللعبه. خلينا بقى نجربها بقى علشان ايه يعني، مش عيب قوي يعني نعمل بنش مارك وما نلعبش يعني. ما تمثلش بقى. خد يا حبيبي. ملاكه صحيح. اللعبه ما فيهاش ولا اي نوع من انواع التقطيع. وعلى فكره اساسنز كريد اوديسي لعبه من اتقل اللعب اللي كانت موجوده. فالدنيا تمام في اللعبه دي. خلينا ندخل على اللعبه اللي بعدها على طول. يلا يا حبيبي. هتمثل هتمثل. You more than it hurt me. Do us a favor and keep it quiet, Dalton. If they don't shoot me, I won't shoot them. اوكي هنكيب كويت. هنكيب كويت. وانا بتكا كورنر ليه؟ انا عايز انط. مش عارف انتوا شايفين ولا لا، بس انا بالنسبه لي اللعبه بلايبل جدا وجميله جدا، يعني معديه ال 60 فريم بمراحل. الدنيا زي الفل فيها. خلينا بقى ندخل على اللعبه اللي بعديها.
ليتس جو 60 فريم. ليتس جو. ليتس جو. اللعبة سموث جدا. اعتقد ان في فضل كبير للماكس سويتش للموضوع ده على فكرة. 71 فريم يا معلم. وبكده يكون شفنا اللابتوب مع بعض وجربنا اداؤه كمان، وشفنا اللابتوب في الالعاب وفي المزيكا وفي الشاشه بتاعت اللابتوب، وحتى الكيبورد بتاعت اللابتوب ما سلمتش مننا، وشفنا كل حاجه في اللابتوب. اتمنى يكون الريفيو ده كان لطيف خفيف عليكم، واشوفكم في فيديو جديد. انا احمد عارف ودي سيجما كمبيوتر. اشوفكم في فيديو جديد. سلام.